باش تعرفوا القيمة ديال الوصية ديال الوالدين بقاو معايا في هذه القصة. حاولوا تطفيو الضوء. قصة كتجمع ما بين الخيال والواقع، اكيد غتعجبكم الا تصنتوا لها حتى الاخر، ونبغيكم في الاخر ديروا لي النهاية لهذه القصة. كان يا ما كان يا سيدي في واحد الزمان، كان التاجر وثلاث بنات كانوا كيعيشوا في اعلى قمة ديال الجبل. هذا التاجر كيعتمد على القوت ديالو من الاعشاب والنباتات اللي كتستعمل في الادوية. عنده البنت الكبيرة والمتوسطة والصغيرة. وما نساوش باللي هاد التاجر كان مربي واحد الكلب. واحد النهار جات الوقيته فاش ان التاجر يمشي مع القافلة ويغيب شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، وعلاش لا ما نقولوا عام، على حساب الوقت وشنو جابت له. التاجر قبل ما يسافر جمع بنيتاتو بثلاثة وخلى لهم واحد الوصية. قال لهم بنياتي،